السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. استكمالا بقى لسلسلة الحلقات اللي احنا بنتكلم فيها عن المشاكل وازاي نحلها قبل ما تتطور وتبقى مشاكل نفسية، واتكلمنا ازاي نتقبل المشكلة وازاي نتقبل ونعيش حياتنا عادي في وقت المشكلة ما بتحصل. طيب تعالوا بقى نقول خطوات عملية كده اول ما بيحصل لنا مشكلة في حياتنا نتصرف ازاي نقدر نكون ايجابيين ونقدر نتعامل مع اي مشاكل بتقابلنا في حياتنا. هنمر بقى بسلسلة حاجات كده بخطوات نمشي فيها مع بعض. اول حاجة نبطل جلد ذات، بمعنى ان احنا نتقبل كل حاجة بتحصل لنا ونفوض الامر لله. في حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول إن المؤمن لا يكتمل إيمانه لغاية لما بيؤمن أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه. يعني إيه؟ يعني أي حاجة حصلت لك هي قدر، هو مقدر كده كده، مهما عملت علشان تمنعها مش هتتمنع. هو ده قدر من عند ربنا. أي مصيبة، أي مشكلة، أي كارثة، أي ابتلاء، ده تقدير من عند ربنا. تمام؟ وأقدارنا أصلا مكتوبة عند ربنا من قبل ما تتخلق الأرض ب50,000 سنة. يبقى أول حاجة لازم أول حاجة نرضى، رضا تسليم لأمر الله. قدر الله ما شاء فعل، ونحمد ربنا على كل حاجة. ما نجلدش ذاتنا، مش أصل لو كنت عملت أو لو ما كنتش عملت، أصل وأصل وأصل. قدر الله ما شاء فعل. ده الفيصل عند أي مشكلة بتحصل لنا، أي حاجة بتقابلنا في الحياة. قدر الله ما شاء فعل. بعد كده بقى لازم نبقى مؤمنين ان اي حاجه بتقدر صفو حياتنا. الابتلاء مش مرض بس في الجسد، لا، اوقات بيبقى مثلا ان انا زهقان او تعبان او مش قادر استحمل، فاي تعب حتى نفسي او تنغيص كده في حياه الانسان ده ابتلاء. معنى انه ابتلاء يبقى لازم نرجع لربنا. تمام؟ يبقى انا لو بعيد عن ربنا وعندي اي مشكله يبقى لازم ارجع لربنا وادعي. أدعية لازم نحفظها ونقولها دايما ونرددها. ربي اختر لي ولا تخيرني، ربي دبر لي فإني لا أحسن التدبير، اللهم تولني في من توليت. ندعي كتير عشان نبقى احنا كمان مفوضين الأمر لله. يبقى تسليم، سلمنا ان المشكلة دي خلاص هي بقضاء الله وقدره. صبر بقى عليها ونرضى. بعد كده استسلام. بعد كده تفويض لله ان هو يساعدنا ان احنا نحل المشكله. دايما نلجا له ونقول له يا رب ساعدني، انا لوحدي مش هقدر، انا لوحدي مش هقدر، يا رب ساعدني في حل المشكله. تمام؟ يبقى كده احنا اول حاجه التجأنا لربنا. تمام؟ بالدعاء بقى، بان احنا بقى قلبنا نحاول بقدر الامكان ان احنا نوطنه ان احنا صابرين وراضيين ايا كانت المشكله اللي بتقابلنا، ايا كانت المشكله اللي بتقابلنا. بعد كده ندخل بقى على الاجراءات العمليه اللي احنا المفروض نعملها احنا لما تصيبنا مشكله. اول حاجه المشكله دي حلولها ايه؟ ورقه وقلم، والمشكله اللي منغصانا كده ومزهقانا نكتبها، ونكتب الحلول اللي احنا شايفينها. ما دام المشكله يبقى لازم ليها حلول، فنقعد نكتب الحلول اللي احنا شايفينها. طب انا مش عارف اذا صح ولا غلط، يبقى الجا زي ما قلنا لناس اكتر مني مثلا خبره في الحياه، اكتر مني تعامل مع المشاكل، ناس انا بثق فيهم وعارف ان هم بيحبوني ويتمنوا لي الخير، وابدا اطلب منهم ان هم يساعدوني. طب انا خدت قراري، طب انا قراري ده صح ولا غلط؟ طيب انا مش عارف اصلا افكر، فاطرح عليهم المشكله واقول لهم طب انا شايف عندي حلول كتير، طب ايه الحل اللي ممكن يكون مناسب لمشكلتي. تمام؟ طيب انا دلوقتي اهو بحل مشكلتي دي وفوضت الامر لله، وبدات اخد بكل الاسباب اللي انا اقدر احل بيها المشكله، وكل حاجه بايدي ان انا اقدر اتعامل مع المشكله دي واحلها. يجي بعد كده بقى ايه؟ يجي بعد كده ان المشكله دي ما تسيطرش كلها على تفكيري، انا خدت بكل الاسباب، فوضت الامر لله، واقعد اذكر ربنا كتير زي ما اتفقنا ان ما لا يقضى بالفكر يقضى بالذكر. انا خلاص عجزت وما عنديش بقى افكار ولا عندي حلول، عملت كل حاجه اقدر اعملها، فاقعد بقى اسبح واستغفر واصلي على النبي واسيبها وافوض امري لله. والله ان شاء الله باذن الله هتتحل. والله مشاكل كتير ما بتتحل غير لما الانسان بيرجع لربنا ويقعد يدعي ويستغفر ويسبح ويصلي على النبي، بيصحى الصبح يلاقيها مقضيه، ما دام هو خلاص عمل اللي عليه وفوض امره لله. بس لازم نعمل اللي علينا، وقلنا في فرق بين التوكل وبين التواكل. طيب اثناء بقى المشكله دايما مفيش حد ما عندوش مشاكل. اثناء المشكله وانا عايش في المشكله وهي المشكله محوطاني اصلا من كل حته، ما انساش ان اعيش حياتي، اعيش الحلو اللي في حياتي. تمام؟ انا عندي مشكله اهو في الشغل، انا عملت كل حاجه عشان تتحل في الشغل، خلاص انا مروح بيتي احاول اركنها بقى على قد ما اقدر واعيش حياتي، اتعامل مع مراتي عادي، اتعامل مع اولادي عادي، اتعامل مع اصحابي عادي. احاول بجد افصل، ما اخدش المشاكل كلها معايا وابقى عصبي ومتنرفز ومتضايق وابدا اخسر الناس من حواليا، فالمشكله تبدا تكبر، والمشكله الواحده تبقى مشاكل متشعبه انا مش قادر احلها.
تمام. في ايام الانسان بيبقى فيها يعني الدنيا متطربقه حرفيا من حواليه، كل حاجه متلخبطه. تمام. ساعتها بقى بنقعد وبنكتب زي ما قلنا، وبناخد بقى الاولويات، ايه الاهم فالمهم، ونبدا نحل. وبعدين ايه ناخد الاسهل. يعني الرسول عليه الصلاه والسلام بيقول اذا خيرتم بين امرين فاختاروا اسهلهما. طيب لو عندي اكتر من مشكله، لا هبدا بالمشكله الاسهل واحلها. تمام. وبعدين اخد اللي بعديها واحلها. تمام. الدنيا ملخبطه، الدنيا مطربقه، يبقى واحده واحده اخد الاسهل واللي يتحل الاسهل، وما صعبهاش على نفسي. ما اخدش اصعب حاجه وهي اصلا مكلكعه ومش عارفه احلها، والمشاكل التانية اللي حواليها اللي تتحل وانا سايبهم عادي جدا، ومركز في اللي هي الصعبه اصلا اللي مش هتتحل. لا، نبدا بالاسهل ونحل. يعني انا مثلا عندي مشاكل مع مراتي، عندي مشاكل مع اهلي، عندي مشاكل في الشغل، يبقى ابدا اصلح علاقتي بمراتي الاول. بعد كده مثلا وانا بصلح علاقتي في الشغل اصلح علاقتي، يبقى في اولويات. تمام. يبقى في اولويات، ونخلص الاسهل الاول، وبعدين نتدرج واحده واحده لما نحل كل المشاكل اللي عندنا، واحنا بنستعين بالله وبناخد بالاسباب. واحده واحده بتلاقي الامور بدات توضح، وبدات الامور تنفك واحده واحده. وخلينا فاكرين ان مع العسر يسر، مفيش حاجه بتتشبك وبتتعقد وبتكلكع قوي غير بعد كده لما بيبدا ربنا يفرجها ان شاء الله باذن الله واحده واحده. تمام. لازم نفتكر ان اي حاجه بتحصل لنا هي ابتلاء من ربنا، وان الدنيا دي مش لازم هنكون فيها مبسوطين على طول الوقت. لازم في حاجات هتيجي تقدر صفو حياتنا عشان ترجعنا تاني لربنا، عشان نرجع نقول يا رب. تمام. مفيش حد خالي من الهموم، مفيش حد خالي من المشاكل، بس كل واحد همومه ومشاكله سبحان الله هي على قده هو. محدش يبص لحد ويقول لا هو ما عندوش مشاكل. هي زي ما قلنا هي دار كلها ألم وتعب فاحنا ملناش غير ان احنا نستسلم ونحمد ربنا ونرضى. ولو خلاص احنا مشكله احنا مقتنعين ان هي ملهاش حل نهائي، فلا احنا نصبر لغايه لما ان شاء الله باذن الله ربنا يفكها علينا، ونحتسب الاجر من عند ربنا. وخلاص بس كده. لو عندكم اي حاجه تانية او اي اسئله او حاجه انا ما قلتهاش او ما غطيتهاش حلقتي، سيبوها لي في التعليقات، وانا ان شاء الله باذن الله هرد عليكم. ما ننساش نصلي على النبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.